Coucou الزينات، coucou الغزالات ديالي، j'espère que vous allez bien. اليوم راح نحكي لكم على البشرة الزجاجيه، كيفاش تولي عندك البشرة الزجاجيه. اول حاجة حبيت نفهمكم، البشرة الزجاجيه ماشي لازم تكون دهنية، يعني ماشي هذاك l'effet اللي يكون gras من البعيد. البشرة الزجاجيه لازم تكون عادية وتكون فيها لمعة طبيعية. هنا راه عندي 3 تاع les produits راح نحكي لكم عليهم، يعني بهاد 3 تاع les produits تقدروا تردوا البشرة تاعكم زجاجيه وتتخلصوا من كاع ال problèmes تاع البشرة، سواء les taches تاع الحبوب ولا تاع الكلف ولا المسامات الواسعة. Voilà، بالنسبة les produits خواتاتي، الاسعار تاعهم شوية مرتفعة. طبيعي خواتاتي الاسعار تاعهم تجي مرتفعة على خاطر هادو منتجات نتاع الخارج، كي يدخلونا بالعملة الصعبة، automatiquement يلحقونا غاليين، même si هما عندهم ماشي غاليين بزاف، ولكن حنا يدخلونا غاليين. اول منتج عندنا The Ordinary، واللي هي ماركة كنديه، يدير 350 حتى ل 450، كل واحد شحال يبيعوا. Voilà، راني مستعملاتو شحال من خطره، يعني راني عارفه هذا المنتج الفوائد نتاعو والواش يوالم. كنت درت لكم فيديو خاص عليه. هذه نعيطوا لها l'acide glycolique ولا tonique solution، يعني هذا c'est un toner ولا une solution tonique. L'acide glycolique خواتاتي عندها بزاف تاع المنافع، واللي هي تقشر البشرة والجلد الميت، والتقشير تاعها يكون خفيف، ماشي داك التقشير العميق. يعني النتيجة تاعها راح تبان بعد مده طويلة، ما راحش يبان لك تمتم. بزاف هضروا عليه وقالوا نستعملوه حتى للمناطق الحساسة ولا للركبتين ولا كذلك تحت الابط، ولكن النتيجة ما تبانش تمتم، يطول باش تبان. L'essentiel نستعملوه le visage. اول حاجة ما نستعملوهش كل يوم، وما نستعملوهش برك، وما نستعملوش زوج خطرات في النهار، نستعملوه برك في الليل، وفي الصباح لازم يكون عندنا SPF. نغسل le visage تاعي وندير شوية في القطن ونفوت على كاع le visage تاعي مرة الى مرتين في الاسبوع. بالنسبة لل toner، ثاني حاجة نروحو l'essence اللي هو نتاع Cosrx. هاد la marque كوريه خواتاتي، السعر تاعها شوية غالي، يدير ما بين 450 حتى ل 600 الف، ولكن لازم نعرفوا المفعول نتاعو واش هو والواش يوالم. بزاف بنات كانوا يقولوا لي احنا ممكن تستعملي le sérum نتاع الحلزون. هذا ماشي سيروم خواتاتي، هذا essence. واش معناتها essence؟ Essence داير كيما ال toner، يجي موراه. يعني كي نستعمل ال toner، كي نستعمل هاد la lotion tonique نتاع The Ordinary، من موراها ولا اي lotion tonique نكون نستعملها، من موراها نجي نعمل هاد l'essence في le visage تاعي ونخليه يشربو مليح le visage تاعي، يعطيني فرصة باش نستعمل منتوجات واحدة اخرى من موراه. الدور نتاعو خواتاتي كيما فهمتكم في الانستغرام، وبزاف بنات ما مشي يتابعوني في الانستغرام، ما على باليش علاش راكو تراطيو بزاف les stories. راح نحط لكم الانستغرام خواتاتي، ماذا بيكم تدخلوا. كاين حوايج مانيش نهضر عليهم في اليوتيوب، نهضر عليهم في les stories، ولا كيجيو يسقسيوني نبعث لهم messages vocaux، donc هكا تجوني قراب. Par contre في اليوتيوب مرات كوش عندي ال moral باش نحط فيديو، نروح directement للانستغرام. Donc ماذا بيكم اللي ما عندهاش انستغرام تفتح انستغرام وتدخل عندي، مرحبا بها. نرجعوا للمنتج تاعنا اللي هو نتاع الحلزون كما قلتوا لي essence. نستعملوه مور tonique، نخليوه تشربوا مليح le visage تاعنا باش يعطينا فرصة نستعملوا منتجات اخرى من موراه، وهذا يساعد باش هذوك المنتجات يدخلوا لداخل في المسامات نتاعنا ويدخلوا في البشرة نتاعنا، وتكون النتيجة احسن من ما نستعملوهش. راكو فاهمين خواتاتي؟ Donc كي نستعملو هذا ونستعملو موراه une crème hydratante، la crème hydratante تدخل في الاعماق تاع الجلدة تاعنا وتعطينا نتيجة بزاف هايلة. هذا يمد لي فيه هذاك اللي يقولوا عليه البشرة الزجاجيه، المسامات يصغرهم، les taches تاع الحبوب ينحيهم، بصح وحده ما يدير والو. يعني هاد المنتجات كيما راني نوريهم لكم وحدهم ما يديروا والو، لازم روتين، لازم يكونوا مع بعض باش يعطيونا نتيجة مليحة. نروحوا الان للترطيب. بالنسبة للترطيب عندنا هاد la crème تاع Cicaplast Baume B5، تقدروا تشريوها بلا SPF وتقدروا تشريوها بال SPF. من الاحسن تشريوها بلا SPF الا استعملتوها في الليل، ولا تحبوا تستعملوها في النهار شريوها بال SPF. Donc هادي الا استعملنا هاد الروتين الليلي نستعملوه في الليل، هادي ما لازمش يكون فيها ال SPF. هاد le baume Cicaplast هضرت عليه عندي مده واحد 3 سنين ولا عامين ملي هضرت عليه. من اروع les baumes اللي جربتهم، مرطب en même temps كيما راهم كاتبين réparateur، apaisant، protecteur، anti-marques. ينحي لنا même les marques اللي يكونوا عندنا تاع الحبوب، les taches تاع le visage، نتاع الكلف، les taches اللي يكونوا عندنا بزاف le visage ويكونوا عميقين، وهذوك les taches يديرونجيو. هذا ينحيهم مع الوقت خواتاتي، يعني ماشي عصا سحريه، لازم مع الوقت تستعملي وحده زوج من هادو باش تبان النتيجة تاعو، وصح يمد نتيجة والنتيجة تاعو اكثر من رائعة. وإلا استعملتهم مع هادو راح يعطيني النتيجة نتاع البشرة الزجاجيه. هذا le baume اللي نستعملوه في اخر مرحله. نبداو ب la lotion tonique، من موراها نستعملو essence نتاع Cosrx، يعني هذا تاع الحلزون، ومن موراها نقوم بترطيب البشرة نتاعي كل ليله. وتاكدوا خواتاتي راح تكون عندكم بشره بزاف بزاف مليحة، يعني حتى اللي يكون عندها بزاف تاع les taches في le visage راح ينقصوا هذوك les taches، ومع الوقت باذن الله يروحوا كامل. voilà خواتاتي، هادو هما المنتجات اللي حبيت نهضر لكم عليهم، بزاف هايلين ويستاهلوا دراهمهم، يعني تحطي فيهم دراهم وما تقوليش خسرت دراهم بلا فايده. ان كاينه نقطة مهمة كما قلت لكم، وحدهم ما يديروا والو، يعني اذا كان هذا وحده ما حيدير لك والو، اذا كان هذا وحده كيف كيف، واذا كان هذا وحده هذا يمد نتيجة ça va، ولكن كي يكونوا بثلاثة بهم يمدوا نتيجة بزاف مرضية. voilà الغزالات تاعي، ان شاء الله نكون فدتكم. ولا عندكم اي تعليق ماذا بكم تكتبوا لي في les commentaires. Les commentaires تاعكم بزاف يفيدوني ويفيدوا البنات. تهلاو في رواحكم وما تنساوش تدخلون انستغرام. بقاو على خير.